شعوري حبيت العودة، شعوري حبيت العودة واني فرحان والحمد لله رب العالمين. انا هذه الحجة اول مرة، بصح ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله في كل شيء ما شاء الله، والكمال لله، قايمين ما شاء الله، الرجال معانا في كل حيه، قمنا ما شاء الله، ما شاء الله. تحية الجزائر، يحيى شباب الجزائر. فرحانة بزاف، فرحانة فرحانة، ونتمنى العودة نتمنى العودة، هذه هي. وكثر خير ولادنا وكثر خير بلادنا وكثر خير رئيسنا وطلعوا فينا وما شاء الله تبارك الله. ربي يحمي بلادنا ويهدي ولادنا وربي يحفظهم ان شاء الله من كل سوء. شعورنا الحمد لله عدينا الفرض في نعمه، وتهلاو فينا توع البعثة تاعنا وقاموا بنا وحاجه ما خصناش، وعدينا الفرض والحمد لله يا ربي، ويرجع ربي يتقبل من كل المسلمين ان شاء الله. واش تحب نقول لك، راك تشوف الدعوة كيفاش راهي خلوطه، فهمت؟ البارح سجلونا في القائمة، كنا في ال bus numéro 7، رحنا ركبنا في ال bus numéro 7، عاودوا حبطونا، قال لك انا اللي نروح نحوس على القائمة وين راهي، دوك نضرب كامل les bus هادو من الواحد للواحد وانا نحوس على اسمي.